هاي اغرب قطعه راح تقراها بالشارع، احنا افشل مطعم بالديوانيه. هاي صدق؟ ما تصدق؟ تعال شوف. او تعالوا خلونا نشوف شنو القصة وشنو صاير هنا، شنو صاير هنا وشلون انتم الافشل. انا ما راح احكي شيء، انت تعال وشوف. يابا احسن شيء خلونا احنا نفتهم القصة بنفسنا. ارحبوا في مطبخ مندي صنع الامام فرع الديوانيه. او نبديها من التمن المندي اللي على قولتهم الافشل. ها ترى مبين فاشل شباب، وهذا صدق الضلع الحقيقي اللي راح يوقف لك بالشدة. اما الدجاج قوة كاضه يريد يتفلش بيدي. هسه اعتقد فهمتوا اللغز، فول الدجاج الاحمر الفاشل. ومثل ما دا تشوفون فشلنا نكون مطبخنا الاوسخ. ونزين عروستنا حتى تتجهز للمعركة. اكيد عرفتوا جلساتنا العربية الفاشلة. وهسه نزلت لنا هاي اللوحة الفنية، او انتم شوفوا الضلع اللي بسرعة ينشلع، او لسه من نفسك ماكل مندي اذا ما تمطرها بالدقوز. او ترى هي ابد مو مال خاشوقه، لا حد يتفاهم وياي. اذا جربتوا هاي التجربة من صدق راح تعرفون كل شي يمهم يفوز. او هيك يكون عرفنا قصة هاي اللوحة، وهسه لازم نقلكم. كذب عليك القال مطعمنا فاشل، كذب عليك القال مطعمنا فاشل، تتعنى يمنا الناس بالمندي تاكل. والله عفناها يمكم. الله يعزك، الله يحفظك. المشي وياي خسارة لو ربح. عم شنو هاي ناصبين علينا؟ كاميرا خفيه حبيبي. كاميرا خفيه هاي طلعت. كاميرا خفيه هاي شلون؟ اي بالله. واخر شيء تختمونها بهذا الشاي المهيل اللي من راس القوري.